السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم عابد غليزان في nouvelle vidéo، واللي جبنا لكم nouveau sujet واللي هو sport en Algérie. السلام عليكم، كما قلنا من قبل ال sujet تاع اليوم هو sport، وغادي نبداو بال sport الاول تاع اليوم واللي يحبه الشعب الجزائري كي قرب بالصيف، normalement عرفتوه، واللي هو eh oui، واللي هو ال musculation. وانت تعرف بلي الصيف قرب، كي تشوف la salle تاع musculation تسيب الشعب يقارع حتى لبرا، تما تعرف بلي الصيف قرب والبحر راه يعيط. والحاجة يا خاوتي اللي ما فهمتهاش هي يدير musculation ويروح يقابل البحر ويقعد قاعد تحسب في دار تاع بحر. les genres تاع الناس هادو اللي يديروا musculation انا صنفتهم deux catégories. première catégorie هو اللي يتريني قبل ما يروح للبحر 3 سيمانات ولا 4 سيمانات من قبل، ويروح يشوف روحه في المراية 7 سوايع في النهار، وهو في الحقيقة داير هكذا. انا والله يحيرني هذا البنادم يتريني 3 سيمانات ولا 4 وراه باغي يولي هكذا. وال deuxième catégorie هو اللي يتريني باش يقتل ال vide، هادو حبات قلال في الجزائر، وهذا باش يربي صحته ما يروحش يكمي ولا يدير حاجة واحدة اخرى. ودرك وصلنا لل sport ال deuxième واللي هو معشوقة الجماهير واللي هو البالون. بصح يا خاوتي ما تغلطوش، مانيش راح نهضر على هذا البالون. بصح الله غالب غادي نهضر على هذا. نبدا الاولى ب les stades. Les stades في l'Europe دايرين هكذا، mais حنا الله غالب. نبدا الاولى بال ticket، وما يبيعوا ال ticket قبل 3 jours قبل ما يبدا الماتش، هو يحل على 9 تاع الصباح، تلقى الشعب راه بايت من تما في يومين، وغير يحل ال guichet تلقى روحك في غزوة السيوفه من جهة، والخيانة من جهة، والمحامره من جهة، والتالية اللي قالت لهم الرقدوا وهي كاين 60,000 ticket وجايبه لك 300,000 واحد، ويبقى 12 يقول لك غلقنا الله غالب عينا. والحصيله تاع كل شيء هي 1000 واحد مبليسي و30 واحد ميت. وشكون خاسر في l'affaire؟ خاسرة امها اللي تبكي عليه، اللي ضل تبكي عليه، راقده تبكي، نايضه تبكي على جاله، وسهرت الليالي باش في l'affaire يجي واحد يدوك فيه خدمي على جال ticket تاع 30,000. انا على الشيطان اخاوتي. دروك انا هضروا على les joueurs. Les joueurs في l'Europe دايرين هكذا. mais حنا الله غالب دايرين هكذا. والحاجة الوحيدة اللي نفتخر بها هما les supporters، الله يعطيهم الصحة، اللي يقعدوا 90 دقيقة واقفين على جال l'équipe تاعهم. À la fin خاوتي نقول لكم هذا الفيديو juste plaisir، ان شاء الله يعجبكم. ما تنساش تفيزيتو ma page Facebook واللي هي وديروا abonner في la chaîne YouTube تاعي واللي هي عابد غليزان، وهذا ال compte Facebook تاعي واللي هو عابد غليزان. تلاقاو في notre vidéo، سلام.